دونك السلام عليكم. دونك بالنسبه للتي بي 3 اللي غنشوفو ان شاء الله في هاد الحصه هادي، التي بي 3 متعلق بلا ميزون فورم ديال فلوس واحد الكلاسور اكسل. دونك بالنسبه للتي بي 3 غادي تفتحوا الاكسل وغادي تكتبوا هاد لي دوني اللي عندنا لتحت. دونك اوفrir le logiciel Excel et enregistrer dans votre dossier sous le nom TP3. يعني غادي تفتح الاكسل وغادي تكتب هاد لي دوني كما كتشوفوا نتوما. يعني في A1 غادي تكتب السالار دانفورماتيك، في A3 ارتيكل، في A4 ايكران الى اخره. بالنسبه ل B1 اذا راح توصل انفورماتيك راه كتبت في A1 وفي B1، يعني نورمالمون راه كتبت غير في A1، ولكن حيت لا سيلول ما كفتهاش خدات ليسباس البلاصه ديال B1. ولكن اذا كتبت شي حاجه في B1 راه صار انفورماتيك ما غاديش تبان كلها. خلينا نشوف هذا المشكل من بعد. ملي غادي تكتب هاد غادي تونغوجيستري هاد لي دوني في البيرو. دونك فيشي اونغوجيستري سو، يعني غادي نكليكي على بوطون فيشي اونغوجيستري سو. من بعد كنكليكي على باركورير وتختار ابارتير دو لو فولي دو نافيغاسيون بيرو. في لو نون دو فيشي غادي نكتب تي بي 3 ونكليكي على اونغوجيستري. وملي غادي نكليكي على اونغوجيستري غادي ندوز للسؤال رقم 3 اللي هو سيزير. السؤال الثاني اللي هو سيزير لي دوني سي دي سو. غادي تكتب لي دوني كما كتشوفوهم. بالنسبه ل A12 غادي تكتب ريدكسيون دو 25%، يعني ريدكسيون غادي تكتبها في 12 و 25% غادي تكتبها في B 12. دونك ملي غادي تكتب لي دوني غادي ندوزو للسؤال رقم 3، فيزيوني اي سونطري لي سيلول من A1 حتى ل E1. يعني هاد لي سيلول هادو من A1 حتى ل E1 غادي نفيزيونيهم اون سونطري. دونك كنسيليكسيوني هاد لي سيلول، كنمشيو لونغلي اكوي. في لونغلي اكوي في لا زون الينيمون كنكليكي على فيزيوني اي سونطري باش كنسونطري هاد لي دوني. Quatrième question, appliquer la taille de police 22 points sur le titre salle informatique. يعني غادي هاد لو تيتر غادي نابليكي لا طاي ديالو، غادي نبدلو لا طاي ديالو، غادي ندير 22 بوان. بالنسبه لا طاي عندنا cinquième question, mettre le titre en gras et souligner le. يعني هاد لو تيتر هذا غادي نديرو en gras وفي نفس الوقت غادي نسوليني هاد لو تيتر. دونك كنسيليكسيوني لا سيلول، كنكليكي على جي اللي كاينه في لونغلي اكوي وكنكليكي على اس باش نسوليني هاد لو تيتر. هذا بالنسبه لا ميزون فورم. 6 موديفي لا كولور دو تيتر، يعني لا كولور دو تيتر غادي نبدل ديال لو تيتر، غادي نبدل اللون ديالو بطريقه سهله. هي غير كنسيليكسيوني لا سيلول، كنمشيو لونغلي اكوي وبالضبط في لا زون بوليس في هاد ا اللي سميتها كولور دو بوليس، وغادي نبدل نختار شي لون. ايضا غادي نختار لو بلو. من بعد في السؤال 7 شونجي لا بوليس، يعني نبدل لا بوليس. غادي نمشي بنفس الطريقه نسيليكسيوني لونغلي اكوي وبالضبط في لا زون بوليس او في لا كوموند بوليس، ونختار شي بوليس اخرى من غير كاليبري. باغ اكزومبل غادي نختار كوميكس ان اس. فوالا. 8 ابليكي لا تاي دو بوليس 15 بوان سور، يعني غادي بالنسبه ل 8 ابليكي لا تاي 15 بوان سور لي تيتر دو كولون. لي تيتر دو كولون هما هاد ارتيكل كونتيتي بري يونيتير بري توتال و ريدكسيون. يعني غادي نسيليكسيوني هاد لي تيتر دو كولون وغادي ندير لا طاي 15. اذا لاحظتوا لا طاي 15 ما كايناش، كاين 14 16. دونك مادام ما كايناش غادي نمسح 11 وغادي نكتب 15. فوالا وكنكليكي على اونطري. prendre la hauteur 35 points pour la ligne des titres de colonne. هذا بالنسبه للسؤال 9. يعني لا hauteur ديالو نزيد شويه في الارتفاع باش نزيد شويه في العلو ديال هاد لي كولون او ديال هاد لا لين 3
كنسيليكسيوني ارتيكل كونتيتي بري-unitaire بري-توتال ريدكسيون وغادي تمشيو لونغلي اكاي وبالضبط في لا زون سيلول في لا كوموند فورما اون كليكي على hauteur دو لين وندير 25 بوان في 15 لاحظتو العلو ديال لي سيلول تزاد شي شويه. mettre 10 mettre les titres de colonne en gras يعني غادي نكليكي على G. centrer les titres de colonne horizontalement et verticalement déjà شفناها في التمرين اللي فات. غادي نكليكي غادي نسيليكسيوني هاد لي تيتر دو كولون ومن بعد غادي نكليكي على اونغلي اكاي لا زون غادي نمشي لا زون الينيمون غادي نكليكي على centrer verticalement et centrer horizontalement باش نكونو au centre. هذا بالنسبة la question 10. La question 11 centrer les titres de colonne centrer les titres de colonne horizontalement. Donc هذا هو اللي درنا دابا. 12 appliquez une bordure de votre choix sur la plage A3 E10 يعني غادي نأطر هاد الجدول من A3 حتى ل E10 حتى لهنا غادي ندير له واحد الاطار يعني كنسيليكسيوني هاد لا بلاج دي سيلول وغادي نمشيو لونغلي اكاي في لا زون بوليس في لا كوموند بوردور ونختار توت لي بوردور اولا كتكليكي على اوتر بوردور. في هاد اوتر بوردور غادي نمشيو لونغلي بوردور عندنا فيها لو ستيل وعندنا لا كولور وعندنا اوكين كونتور انتيريور. غادي نسيليكسيوني لو ستيل هو الاول من بعد كنسيليكسيوني لا كولور مثلا بلو. الكونتور هو الاطار اللي على برا يعني هاد لا كولور بهاد لو ستيل وهاد لا كولور غادي نابليكيه غير على الاطار الخارجي لا بوردور اكستيريور. غادي نختار ان اوتر ستيل مثلا هذا بلون اخر مثلا البلو فرونسي وغادي ابليكي على لانتيريور يعني لا بوردور اللي كاين لداخل اون كليكي على اوكي. لاحظتوا في الاكستيريور البوردور اكستيريور عندنا هاد لا كولور وفي لانتيريور عندنا واحد اللون اخر بستيل واحد اخر. بالنسبه ل 13 changer la couleur de remplissage trame de fond sur de la plage des cellules A3 E3 و A12 يعني من A3 حتى ل E3 غادي نبدل لا كولور دو رومبليساج accueil la zone accueil donc كنسيليكسيوني من بعد كنمشي لونغلي accueil من بعد كنمشي لونغلي لا زون بوليس وكنختار لا كوموند كولور دو رومبليساج ونختار واحد اللون باش يكون في لاغيير بلون ديال حيت غادي نختار هاد اللون فيغ دو هو النيت اللي غادي ابليكي على هاد A12 حتى هو غادي ابليكي عليه نفس اللون. و 14 ajuster la largeur des colonnes A B C D E يعني هاد لي كولون هادو اذا لاحظتوا هنايا يونيتي سونترال راه ما بايناش مزيان الكونتيتي مزيان بري يونيتير ما بايناش مزيان البري توتال ما بايناش مزيان الريدكسيون حتى هي ما بايناش مزيان دونك حتى لو ريدكسيون دونك باش يبانو على حسب لا طاي ديال لا سيلول على حسب لا طاي ديال الكونتوني اللي كاين في لا سيلول غير نسيليكسيوني لي كولون كلهم وغادي تمشيو لونغلي اكاي في لا زون فورما وبالضبط اجوستي لا هوتور اجوستي لا لارجور يعني العرض. لاحظتوا لي سيلول بنفس الطريقه غادي نديرها في لا بروميير لين اللي كيتما اون كليكي على اجوستي لا هوتور دو لين باش كلشي كيكون واضح مزيان. وفي الاخر غادي ندير اونغيستري لي موديفيكاسيون باش هاد التمرين ان شاء الله نكملو في الحصه اللي جايه باذن الله في التي بي ا.